عيني انتن يل محاضرات اللي صرتن مدرسات او معلمات، على كيفجن شوية، حطن رجليجن بالقاع شوية، حطن رجليجن شنو؟ بالقاع. تذكرن انتن قبل اشهر كنتن واحدة تشتغل ب cosmetic، واحدة تشتغل عاملة بمطعم، واحدة تشتغل ما ادري شنو، واحنا كنا متعاطفين وياكن وطالبنا الكن ونزلنا فيديوهات ونزلنا منشورات وقلنا خطية ذني وبذني بناتنا وخريجاتنا، ووقفنا وياكن وقفة ما يوقفها ما ادري يا هو وي ما ادري يا هو. يعني من الله سبحانه وتعالى التفت واستجاب دعائنا، والحكومة استجابت إلى مناشداتنا، وهسه انتن في مكان ممتاز وراتب ممتاز وقيمة، ويعني فد سلطة حلوة على الطالبات. من الله ينطي سلطة الواحد مو يفتري بيها على العالم صديقاتي، مو يفتري بيها على العالم. الله سبحانه وتعالى هي شنو؟ هي الدنيا، هي الدنيا يوم لك ويوم عليك. هي كانت عليك، خلينا نقول من كنت تشتغلين بال cosmetic، هسه إلك. فإذا كانت لك، الإمام علي يقول لا تبطر، هذا بطر، هذا يسمونه بطر، من خشمك شايلته بالسمة، خشمك شايلته بالسمة وما تتحاكين، ما تحكين ويا ولي أمر الطالبة، ويا ولية أمر الطالبة. تجيك مرة عجوز أمية مثل أمك ما تعرف تقرأ وتكتب، وتقول ماما ليش هيجي، بنتي ليش هيجي، من ورا خشمك وما تجاوبينها. ما يصير هذا. انتي امس كنتي تدورين شغله حتى لو ب100,000، هسه الحمد لله الرواتب صارت مئات والملابس صارت ماركات. شوية تهدن، شوية تهدن. يعني التعامل بفوقية ويا الطالبات ويا الطلاب، التعامل بفوقية ويا أولياء الأمور، يعني هواي هواي مسائل، أنا ما أريد أتطرق لكل المسائل. يعني رجاء شوية حطن رجليتن بالقاع، حطن رجليتن بالقاع. ترى مثل ما كنتن فوق جوه وصرتن هسه فوق، فممكن أنه تصيرن جوه بلحظة، بلحظة. ولأمر واحد يمكن يشتكي على وحدة مسويت لها مشكلة، يجوز ينزلونها وتنتهي، يعني بعد وهم ترجع تدور شغل عاملة بمطعم. فالتزمن بالمبادئ والأخلاق السامية.